هو الترجي يحب على البطوله، مش كان مازال يحب على البطوله، ويقعد ديما باش يقعد يحب على البطوله، خاطر surtout ال concurrence هذايا، المباريات هذوما à part انك تلعب على البطولة عندهم goût خاص. مباراة امام بنادي البنزرتي في بنزرت، هاو سيف الله لعب كورة ويعرف معناها قيمة المباراة هذيك. معناها المنافسه، النادي البنزرتي باش تحاول انها تقدم مباراة الموسم تاعها. ما نعرفوا اللي يقابل ترجي التونسي في البطوله، بالنسبة لي اهم مباراه، surtout من حقه. من حقه، surtout تبدا عندها علاقة انه ترجي معني بالتتويج، تولي اللاعبين اللي موجودة في تونس الكل يتقنوا، surtout يتقنوا الدفاع وتكسير الكره. ترجي تعرف ما اليها وما عليها، عامل تنقل باش تمشي تلعب كره، وما على ترجي الرياضي التونسي الا انها ترضي جمهورها وتجيب 3 نقاط نتاعها. والمباراة راهي ماهيش سهله، انا بالنسبة لي انا راها انها مباراة ماهيش سهله. اما الترجي الرياضي التونسي، ماني قلت لكم انا قبليك اول ما في بداية الحلقه، معناها قلت ساعات راهو كي يبدا فما حدث مهيب فما برشا معطيات تتبدل، راهو حتى في كره القدم، حتى hommage للشخص، حتى كي تعمل deuil باش تجي عندك طريقه انت باش تعبر بها. معناها باش نغدوا باش نتفرجوا في مباراة ممتازه، وان شاء الله تكون النتيجة لصالح الترجي التونسي. توفيق نادي رضي بن. علاش هو انا معني؟ انا راني مش الناس الكل اليوم. خليني نعبر معاك زاد، ما تعطيني دروس. لا، انا معروف بحب. لا، معروف، لا لا، كي قاعد نحكي معاك schizophrène. لا، ما يلزمكش تكون ونعطي دروس لهنا. تسمعني غازي، يلزم تكون ويلزم تسمع ونعطي دروس لهنا. ليه باش تعطيني؟ بما اني قدام الميكرو، لا لا، شوف شوف، بما اني قدام الميكرو لهنا نعرف ايش قاعد نعمل، نعرف المسؤولية اللي عندي اكثر منك. فاليوم اليوم اليوم، لا لا، انت اليوم راك غازي، انت اليوم غازي ماكش تحب الترجي التونسي وتقول نتمنى. غازي، انت غازي اليوم ماكش ممثل لهنا على الترجي الرياضي التونسي. انت تحب جمعيه، ولكن استنى، عندنا ناس برشا يتفرجوا فينا في بنزرت وناس تبعوا فينا في بنزرت، ما عندنا حتى حد في البلاتو يمثل الرياضي البنزرتي. donc هنا ماذا بينا نهزوا شوي. انت تحب الترجي تربح من غير ما تقولها، معروف. سيف يحب الترجي تربح من غير ما يقولها، معروفه. ولكن من غير ما يقولوها، احتراما للمستمعين اللي عندنا في بنزرت. انا بدي نحترم بنزرت ونحب بنزرت ونحب الترجي التونسي، اما تولي راي نوعا ما من انفصام في الشخصيه. تو تونس كل تعرفك محب الترجي التونسي. كي تعرفك من غير ما نقولوها. مثلا توفيق النادي البنزرتي ما يجيش. من غير ما نقولوها، احتراما في نادي البنزرتي، شعبنا ونحترموا اهالينا في حبينا النادي البنزرتي ومستمعينا. ان شاء الله مباراة فيها روح رياضيه. voilà، هذيك تخرج بها والناس تعرف شنو هو الهدف نتاعها.